अगले शरीक मैं बुलाने लगा हूँ, उनका नाम है मोहम्मद नासिर। आखिर से 10 पारे। मोहम्मद नासिर। वमा यंज़ुरु हाउलाइ इल्ला सयहतन वाहिदा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا نوحا وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم.
माशाअल्लाह, ये थे तालिब इल्म मोहम्मद नासिर। इनके उस्ताद मुहतरम हैं कारी वलीउल्लाह साहब।